ريلمي جي تي 2 ماستر اكسبلور اديشن. التليفون ده كان نزل الفيرجن بتاعه الاولاني السنه اللي فاتت واكتسح العالم. السنه دي ريلمي بتضرب بقوه، قيمه مقابل سعر. ايه قصه البروسيسور الاضافي اللي بيدعم البروسيسور الرئيسي في التليفون؟ وايه قصه الزراير اللي بتقوم بواجب زراير التريجر زي اللي فريد ماجيك ومخفيه في الفريم؟ وايه قصه برضو الشاشه الرائعه، البطاريه الكبيره اللي بتكفيك لمده يومين؟ شوفوا الحلقه دي لغايه نهايتها عشان تعرفوا سعر التليفون دوت، وخليكم معانا هنتابع مع بعض ونستعرض تليفون الاكثر من رائع، ريلمي جي تي 2 ماستر اكسبلور اديشن. خليكم معانا. اعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر التكنولوجيا ومعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. ريلمي زي ما السنه اللي فاتت تحفتنا وقدمت لنا التليفون التحفه الجي تي اكسبلور ماستر اديشن، السنه دي جايه بتليفون شيك وبريميوم جدا، ريلمي جي تي 2 اكسبلور ماستر اديشن، الفئه الثانيه او الجيل الثاني من الجي تي الماستر اديشن، وجاي بمواصفات رائعه جدا. وهتفاجئوا في اخر الحلقه ديت من السعر الرائع اللي بتقدمه مقابل القيمه والقوه اللي في التليفون دوت. وزي ما انا قلت في المقدمه بالظبط، في كذا نقط كده هنركز عليها عشان نعرف ايه هي الزراير التريجر اللي مش متشافه او اللي مش ملموسه، الجانبيه اللي بتشتغل باللمس. وايه قصه الشريحه الثانيه اللي هي الاكس 7 اللي بتتكلم عليها، اللي محطوطه عشان تدعم البروسيسور الرئيسي، البطاريه القويه والشاشه سر القوه. ونيجي ونختم بقوه البروسيسور القوي اللي نازل مع التليفون دوت. التليفون ده فعلا بكل ما يحمل من معنى قوي جدا وتقيل ومن العيار اللي يصيب فعلا ويقتل او يضرب في مقتل. تليفون امكانياته جباره جدا، تقيل وقوي، شيك وبريميوم جدا، في نفس الوقت سعر في متناول الجميع بالنسبه لعمله بلدنا دلوقتي داخل مصر. لو نزل ان شاء الله باذن الله، وهو هينزل او النسخه العالميه هتطلع، بس مش دلوقتي، كمان شهر او شهرين تقريبا يعني. يلا مع بعضينا نبتدي نشرح بقى ونراجع التليفون ده مع بعض، ريلمي جي تي 2 اكسبلور ماستر اديشن. ولكن زي كل مره مش هنسى اوصيكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس هرد عليكم على طول. وصندوق الوصف او الديسكريبشن اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينكات من شركه امازون وجوميا، انا حاطط لكم اللينك بتاعها، في عروض تقيله جدا على الموبايلز والاكسسوارز بتاعتها. خشوا خدوا فكره واشتروا دعم للقناه. يلا مع بعضينا نبتدي نراجع مع بعض تليفون الرائع جدا ريلمي جي تي 2 اكسبلور ماستر اديشن. يلا بينا. التليفون اعلن عنه بالظبط في 12 يوليو 2022، واصبح مطروح للبيع داخل الصين والهند في 19 يوليو او 19/7 2022. اما بالنسبه للنسخه العالميه او اللي هتيجي مصر، فلسه حتى الان لم يصدر ليها اي اعلان رسمي، ولكن الاقاويل كلها والاشاعات بتقول ان في خلال الشهرين اللي جايين ان شاء الله هيصدر الاعلان، وغالبا هيبقى موجود للشرق الاوسط في خلال الشهرين اللي جايين دول. بالنسبه لابعاد التليفون ابعاده 161.3 في 74.3 في 8.2 ملم. الوزن الرسمي بتاعه 195 جرام. التليفون ده بينزل منه ثلاث فئات او ثلاث يعني اشكال، كلهم مجتمعين ان من الامام الازاز او كورنينج جوريلا جلاس من النوع او الفئه الخامسه، ولكن الظهر لا اما من السيراميك لا اما بيجي من الجلد الايكو زي اللي في اللون اللي احنا بنقول عليه البيج او اللون البني اللي احنا هنشوفه في الصور دلوقتي. اما الفريم بتاعه من الالومنيوم، وهنتوقف هنا قليلا لان في هنا في الفريم دوت من الالومنيوم في زرارين اللي هم اللي احنا بنسميهم تريجر، او زي اللي انتوا بتشوفوهم في الريد ماجيك، التليفون اللي هو الريد ماجيك اللي نازل من ريلمي، بس بيبقوا ملموسين. لا، دول المره دي هتلاقيهم موجودين بيستخدموا في الالعاب بس لمس او تاتش، هبينها لكم برضو في الفيديو او هتشوفوهم في الفيديو قدامكم دلوقتي او في الصور طبعا. فدي من الخصائص اللي نازله بحيث ان انت لما تشتري تليفون فعلا، او من هواة الالعاب او من هواة الجيمرز اللي بيحبوا الالعاب، لو اشتروا التليفون ده هيلاقوا زراير التريجرز موجوده، ولكن تاتش جانبيه في الفريم نفسه الالومنيوم.
التليفون مهيأ ان هو ياخد شريحتين اتصال. نيجي بالنسبه للشاشه فهي اوليد مليار لون او بليون لون. التردد بتاعها او الريفريش ريت 120 هرتز، بدعم ال HDR 10 بلس، وبتوصل النتس ل 1200 نتس. مساحه الشاشه 6.7 انش. نيجي بالنسبه لقوه الاستحواذ 90.4%، وفعلا الشاشه مستحوذه جميع على الواجهه بالكامل، لدرجه ان الفريم نفسه رفيع جدا، مفيش اي حاجه. يمكن الشاشه مستحوذه على اكتر كمان من 90% من الشكل الامامي للتليفون. نيجي بالنسبه للريزوليوشن، الشاشه هي 1080 في 2400 بكسل، بقوه 393 بي بي اي او بيكسل بير انش. الاوبريتنج سيستم او النظام اللي هيبقى مشغل للتليفون هو اندرويد 12 بالواجهه ريلمي يو اي 3.0. اما بالنسبه للبروسيسور بتاعه، التليفون ده يا جماعه هيبقى فيه 2 بروسيسورز او 2 بروسيسور فيها. البروسيسور الاساسي او الرئيسي هو من شركه كوالكوم سناب دراجون 8 بلس او 8 بلس، الجيل الاول او جين 1، ده المعتمديه بتاعته 4 نانومتر، وزي ما احنا عارفين ده اوكتا كور او 8 النواه. الكاستم الرئيسي او الكور الكاستم الرئيسي بقوه 3.19 جيجا هرتز كورتكس اكس 2، ده المسمى بتاعه. الثلاث انويه المتوسطه بقوه 2.75 جيجا هرتز كورتكس اي 710، وده المسمى بتاعه. الاربع انويه الموفره للطاقه بقوه 1.80 جيجا هرتز كورتكس اي 510، وده المسمى بتاعه. الحاقه للبروسيسور ده في بروسيسور اخر بيدعم وبيعمل المعالجات، وبيعالج الصور، وبيعالج الالعاب، وبيدعم الفيديوهات، وده عشان يفضي او يفرغ البروسيسور الرئيسي لمعاملات الداتا ومعالجات الداتا التقيله داخل التليفون، وفي نفس الوقت يخفف الضغط عليه، وبيسبب تناسق وروعه في الاداء، وبيخلي التليفون ده اداؤه بيوصل لدرجه عاليه جدا حسب الاختبارات العالميه اللي تم عملها على التليفون ده. البروسيسور ده اسمه X2، وده عاملاه ريلمي عشان يساعد البروسيسور الرئيسي اللي احنا اتكلمنا عنه من شويه اللي هو سناب دراجون 8 بلس الجيل الاول. نيجي بالنسبه للجي بي يو او وحده الرسوميات، فيها ادرينو 730. التليفون ده للاسف ما بيدعموش كروت ميموري، ولكن بينزل بذاكره 256 فقط. نوع اليو اف اس 3.1، برامات لا اما 8 جيجا بايت رام لا اما 12 جيجا بايت رام حسب اختيار حضراتكم. الكاميرات طبعا حدث ولا حرج، 3 كاميرات في الخلف. الكاميرات دي بتفكرنا، او شكل تنسيق الكاميرات والباك بتاع التليفون بيفكرنا باللي هو الوان بلس الايس، لو تفتكروا انا كنت عملت عنه حلقه، وهسيبها لكم طبعا في تحت في الوصف عشان تبصوا على الحلقه لو حبيتوا تشوفوا الحلقه دي يعني. الكاميرا الرئيسيه العريضه 50 ميجا بكسل، فتحه عدسه 1.9، دي مالتي دايركشن، بتدعم بي دي اف والاو اي اس والاوبتيكال زوم. الكاميرا الالترا وايد او العريضه قوي دي 50 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.2، ودي فيها اوبتيكال زوم بتوصل ل 4 اوبتيكال زوم. اما الكاميرا الثالثه ودي مايكروسكوب بتجيب الحاجات الدقيقه جدا، دي 3 ميجا بكسل، فتحه عدسه 3.3، وبتوصل لغايه 40، فيها طبعا بتدعم الاي اف، وبتوصل لغايه 40 اكس ماجنيفيكشن للتقريب البصري وقوه التركيز على ادق الحاجات اللي تقدر تصورها. التليفون ده فيه دول ال اي دي فلاش بدعم تصوير اتش دي ار بانوراما. الفيديو بتاعه بيوصل تصوير لغايه 4K بفريمات 30 و60 فريم بير سكند. كاميرا السيلفي في المنتصف في الاعلى، وهي عباره عن ثقب صغير جدا مش باين او يكاد لا يعني يرى، ولكن رائع جدا. ودي كاميرا عريضه 16 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.5، بتدعم الاتش دي ار والبانوراما، وبتوصل تصوير الفيديو فيها ل 1080 بفريمات 30 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه للاود سبيكر، السماعات نقطه قوه برضو ونقطه ارتكاز على التليفون ده، في الاعلى وفي الاسفل هتلاقي فيه سماعات وهي ستيريو، وللاسف ما بيدعمش فتحه الجاك 3.5. الواي فاي موجود باحدث حاجه، البلوتوث موجود الفيرجن 5.2، الجي بي اس دول باند، ان اف سي موجود، الراديو مش موجود، اليو اس بي من نوع تايب سي 2.0. نيجي بالنسبه للبصمه، فالبصمه اسفل الشاشه اوبتيكال، ويدعموا جميع السنسورز الموجوده في جميع التليفونات. نيجي لنقطه القوه الثالثه او الرابعه، فهو البطاريه، قوه الشحن. البطاريه بتوصل 5000 ملي امبير، وزي ما بيقولوا بتكفيك لمده يومين. معاه شاحن فاست تشارجنج 100 واط، بيشحن 100% تقريبا في 64 دقيقه تقريبا.
ومن نوع الباور ديليفري تشارج 3.0. للاسف التليفون ما بيدعمش الشحن العكسي، لكن بيدعم الشحن عن طريق الوايرلس بقوه 10 او 15 واط تقريبا. نيجي بالنسبه للتليفون ده، زي ما انا قلت نازل منه 3 الوان: الجراي او المايل للاسود شويه، والابيض، والبيج او الجولد، بيسموه الجولد. سعر التليفون المبدئي هو 560 يورو، يعني احنا بنتكلم تقريبا حوالي في 11,000 ونص او 12,000 قبل الجمارك والضرايب في مصر. وان شاء الله باذن الله ينزل اقل من كده كمان. ده التقدير المبدئي ليه بس في الفئه اللي هي 256 جيجا بايت و8 جيجا بايت رامات. لغايه هنا انا تقريبا لخصت التليفون بسرعه بكل قوته، بكل نقطه القوه بتاعته او نقاط القوه بتاعته. يا رب اكون افدتكم وقدرت حطيت قدامكم التفصيلات عشان تقدروا تاخدوا قرار من الشراء من عدمه. مش هنسى اوصيكم زي كل مره، ما تنسوناش سبسكرايب، اللايك، تشير في كل مكان، الكومنتس، وصندوق الوصف اسفل الشاشه فيه لينكات من شركه امازون وجوميا. خشوا خدوا فكره عن المعدات واشتروها دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، والسلام عليكم.